أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سعيدة بلقياكم وأتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير يا رب وبصحة جيدة. أعتذر منكم على هذه الغيبة أو هذا الغياب الطويل، لكن فقط كنت أضع أو أخذ الوصفات القديمة وأرجع أضعها لكم من جديد في القناة بالنسبة للناس التي لم تراها. إذا أحبابي، اليوم جئتكم بوصفة جدا ممتازة لكل من يعاني أو لكل من شعر أو أي أحد شعر بالارتعاش، السعال، الكحة، البلغم أو انسداد الأنف أو الرشح، الزكام، أو كذلك التهاب اللوزتان، وكذلك الصداع. فقط خذ هذه الوصفة وسينتهي الأمر بإذن الله. يعني وصفة جدا طبيعية ومكوناتها بسيطة متواجدة في كل بيت. إذا أحباب، الكحة أو السعال طبعا هذه من أكثر الأعراض شيوعا، نزلة البرد أو في الإنفلونزا. أحيانا تكون الأسباب أخرى، وهناك العديد طبعا من العلاجات الصيدلية التي يصفها لك الطبيب لو ذهبت عنده أو الصيدلاني، لكن اللجوء للوصفات الطبيعية في هذه الحالات يكون هو الأفضل. فهي وصفات موروثة أبا عن جد، يعني موروثة الآباء والأجداد، لذا هي الأصل في العلاج. فكل العلاجات الصيدلية طبعا هي مأخوذة من مكوناتها في الأساس من الأعشاب الطبيعية. فممكن أن يستغرق العلاج بالأعشاب بعض الوقت، يعني أكثر، ولكنه آمن وأكثر من الأدوية العادية، يعني تأخذه أنت متطمن. إذا أحبابي، وصفتنا اليوم تعتمد بشكل أساسي على أول مكون اللي هو مطحون الزنجبيل. طبعا هنا أحتوي أنا أو أتوفر على مطحون زنجبيل طازج، يعني حديث الطحن إذ لم تتوفر عليه خذ، أو عفوا إذ لم تتوفر على الزنجبيل الطازج، لأنه المطلوب هو شرائح الزنجبيل الطازجة، 3 شرائح زنجبيل طازجة. إذ لم تتوفر عليها فبإمكانك استخدام الباودر، لكن يكون حديث الطحن. طبعا معروف انه الزنجبيل من الاعشاب الرائعه اللي سبحان الله معجزه ربانيه. فالمحتويات ديال الزنجبيل هي ماده او حمض اللينوليك، والانزيمات كذلك اللي كتقوي الجهاز المناعي. فالزنجبيل بصورته المطحون ولا الخام هو مضاد قوي للاكسده والالتهابات في الحلق او المعده، وكذلك مسيل الشرايين، منظف للجسم من السموم، ومقاول للسرطانات، والعديد كذلك من الفوائد الأخرى. الشيء الثاني، سنحتاج إلى قطعة أو شريحة، طبعا أنا سأقصها. عندنا شريحة من الليمون. هنا الليمون أصبح يعني عندي قليلا مخلل، لكن أنتم ستحتاجون إلى ليمون عادي غير مخلل، ليمون فقط خام طبيعي. وسنحتاج طبعا إلى كأس من الماء يكون دافئ، يعني قريبا من السخونة. وكذلك سنحتاج إلى العسل. طبعا العسل يكون صافي، أنا لم أضع لكم العسل لأنه بعض الناس تحتوي أو عندها عسل غير طبيعي، فهذا يعني يعكس الموضوع. فيجب أن يكون عسل حر طبيعي، أي نوع من العسل، النحل، المهم عسل النحل أي نوع عندكم. فمن الأحسن لو كان يا حبذا لو كان عسل السدر أو عسل الطلح. المهم طريقة الاستخدام، سنقوم بأول شيء سنحتاج إلى خلاط كهربائي. سنضع فيه بهذا الشكل فقط ربع كأس ماء لكي فقط يسهل خلط هذه المكونات. وسنضع هنا عندي ملعقة كبيرة من الزنجبيل بهذا الشكل. إذا عندكم شرائح الزنجبيل ستأخذون 3 شرائح بهذا الشكل، يعني تقطعوها شرائح أو تقريبا بهذا الحجم، بهذا الكبر، يعني الزنجبيل الطازج. إذا عندي هنا ملعقة كبيرة من الزنجبيل. سأخذ هنا هاد شريحة الليمون، طبعا بقشرها، وحاولوا أنكم فقط تكونون قد قمتم ب يعني غسلها جيدا. وسوف نضعها هكذا عادي، لا مشكلة من البذور، عادي جدا. وبعد ذلك سأقوم بخلط هذه المكونات جيدا، ولنعود بإذن الله. واللي عنده العسل يضع العسل كذلك، العسل الطبيعي يضعه كذلك مع هذه المكونات. إذا سأقوم بخلط المكونات ولنعود. إذا أحبتي، هنا بعد ما قمت بطحن المواد كلها، طبعا مع إضافة العسل الطبيعي، سوف يا حبذا أزود يعني الماء بهذا الشكل. يعني العسل يعطيه طعم، يعني لن تحسوا بمرورة الزنجبيل أو ثم نصبه بالكأس أو الليمون حموضته. إذا سنصبه في كأس بهذا الشكل،
ونتناوله مرة أو مرتين باليوم، ويا حبذا يكون بعد الأكل بساعتين، يعني على بال ما تكون يعني الأكل انهضم أو شبه مهضوم في المعدة. إذا على حسب حدة المرض لكل واحد بإمكانكم تأخذوا هذه الوصفة، فقط كأس في اليوم واحد، تحتاجوا أكثر شيء يومين أو 3 أيام. اللي عنده أعراض زايدة أكثر يأخذ كأسان، يعني أكثر شيء كأسان لا تزيد عنها لكي لا ينقلب عكس. إذا كأسان في اليوم أكثر شيء بالنسبة للناس اللي عندها أعراض أكثر، ومدة تقريبا يومين 3 أو 4 أيام بالكثير لمن يحتاج يعني أكثر من هذا. إذا أحبابي استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه. أتمنى إن شاء الله نلقاكم في صحة جيدة يا رب. وكل من جرب الوصفة يدعي لي بالله عليكم، وكل من طبعا لقى أو وجد نتائج يدعي لي. ولا تنسوا أن تشاركوا أحبابكم وأصحابكم بهذه الوصفة، ولعلها تكون سبب في الشفاء بإذن الله. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامة.